مساء الخير، السلام عليكم أزول هلاون. اليوم نديروا مع بعض وصفة اقتصادية سريعة وسهلة واقتصادية طبعا. قبل ما نبدا الفيديو حبيت نقول لكم اللي ماشي مشتركة نتمنى تشترك وتفعل زر الجرس. راني نشوف في المشتركين ديالي ماشي مفعلين زر الجرس. نتمنى اللي يعجبوا الفيديو يدير لي لايك، واللي مازال مشترك ندعوه يشترك في قناتي. اذا اليوم نخدموا مع بعض بغرير اكسبريس. بغرير يعني دي كريب بالسميد فقط، وتوجد لك في 10 دقائق. ما تحتاجيش اي شيء غير السميد والماء. عندي هنايا ثلاثة اني ما درت لكمش درت لكم بهذا القياس. ثلاثة كيلات تاع هذا السميد الرقيق بزاف الرقيق. لا درت زوج، نعم درت زوج تاع سميد رقيق. ومغرف خميرة الخبز، مغرف تكون شوية معمرة خميرة الخبز. هذا السميد رقيق جدا الرطب. نزيدو في الاول نزيدو مغرفة ملح ومغرفة سكر. السكر اللي يتفاعل الخميرة. ونزيدو مغرف خميرة كيميائية لوفير شيميك. هذه هي المقادير اللي نحتاجوها في هذا البغرير، في هذا الكريب. الان نديرو الماء نديرو حسب السميد. هنا درت الكميه الاولى، القبلي الاول درتو، نزيد ندير الثاني ونزيد نصف هذه الكميه. يعني درت الثاني الان وندير النصف حتى نشوفوا تشرب الماء. هذه هي الطريقة. ومن بعد نخدموه بالمقادير مع بعض. زوج كيسان سميد متوسط، زوج كيسان ونص ماء دافئ، مغرف سكر، مغرف ملح صغار مغارف صغار، زائد مغرف صغيرة لوفير شيميك. نخلط كامل هذه المكونات بغرام ميكسر، ولا إلى عندك خلاط نخلطوا به يعني معليش. اذا هذا الوصفه توجد في 10 دقائق. ما تخليهاش ابدا ترتاح ولا تختمر، سهله اكسبريس وتوجديها في وقفه واحده. اذا هذه هي. نخلطوا مليح، نخلطوا. اذا شفنا لازم نزيدوا الماء نزيدوا قليلا. ماء دافئ، لازم يكون ماء دافئ. هذه هي. قسما ندوروا نغسلوا هذا الماعن اللي درناهم، نطيبوه، ما نخليوش يرتاح، وما نزيدوا له حتى اضافه. يعني تخرج نتيجه رائعه درك تشوفوها معايا. هيك على لا كريبير هذه نطيب ونخلوها تسخن، ونديروا انلوش هكذايا، نطيبوه ونغطيوه باش يعطينا النتيجه اللي نحبوها. يعني يدير الثقوب اللي يجوا في البغرير. نغطوه باش يدير الثقوب. هنا راني نصور لكم وتريسيتي تقطعت من نظرا للاحوال الجويه. هنا في تيزي وزو ما حبستش الشتا الحمد لله منذ البارح في الليل. نتمنى تجيب لنا الخير هذا الشتاء وتنظف كل مخلفات الحرائق. ونتمنى اللي ما عندوش مأوى ان شاء الله ربي يكون معاه، لان البرد راهو قارس هذه الايام. ربي يكون في عون الجزائريين. اذا هاي ديك النتيجه. شوفوا نديروا مغرف ولا انلوش هكذا غراف ونغطيوه لكي تجينا النتيجه كما نحبوها. شكرا للتعليقات المحفزه والجميله اللي تكتبوها لي. شكرا لجميع المشتركين والمشتركات من جميع الدول، من المغرب، من مصر، من العراق، من فرنسا. شكرا تعليقاتكم الجميلة المحفزة.
تشوفوا النتيجه. هذيك حنا في الحقيقه حنا ياكلوه بزيت الزيتون والسكر، يديروا عليه زيت الزيتون زائد السكر من الفوق. هذا ما نديروا العسل ما والو. كاين يحبوا ياكلوا بالعسل. نتمنى تعجبكم الوصفه. وهاي ليك النتيجه، جا كيما اللي نديروه باليد. شاهدكم في الجنه ان شاء الله. في الحقيقه هذا مقطع مازال ما كملتش الطياب، راني نوري لكم حتى ولادي حبوا ياكلوا الان وهو سخون. دوك نكمل من جهه اخرى نطيب، وراكم تشوفوا النتيجه كما شفتوها في الفيديو. نتمنى تعجبكم الوصفه وديروا لي لايك، اللي عنده اي سؤال واستفسار تخليه لي في التعليق. وشكرا لكم، مشاهدة ممتعة.